خرابي يا خرابي يا خرابي. مش متصدق مش متصدق ان الجمال ده كله بين ايديا. حجاني حجاني يا عالم حجاني. مش قوي كده مش قوي كده. مش شرفي مش شرفي. انا لو من جوزك بسيب بيت دي واحده اقعد العمر كله كده قدام عينيك بين ايديك امتع عينيا بجمالك اسعد قلبي بحبك. كلامك يجنن. استني بس انت عليا لما اسخن وشوف اللي هيطلع مني. ايه ده ايه ده؟ مش عارفه. انت عارفه؟ هناء مصيبه. جوزي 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 مين؟ جوزي برا. جوزي برا ايه سويت؟ ايه ده انت مش قلت انه مسافر؟ انا عارفه ان ابو دلوقتي اسمع. طب هناء روح فين؟ ده انا روح فين؟ معروف اتصرف. جوزي ده قوي الدنيا يلعب مصارعه وبيشيل حديد. ده ايه الهبل اللي انا فيه ده؟ ده معلش ده داخل ده داخل. هنا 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 مين؟ فكري مش معقول. ايه يا حبيبتي؟ بقالي ساعة بضرب جرس. كنت نايمة يا حبيبي. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. صوري خلصت شغل بدري قلت لازم ارجع لمراتي حبيبتي على اول طيارة. لكن دخلت ازاي؟ لما ما فتحتيش كان معايا مفتاح في الشنطة طلعته وفتحت بيه. بتقلع ليه؟ تعبان وعايز ارتاح وانام. مش معقول تنام يا حبيبي قبل ما اعمل لك حاجة تاكلها. انا كنت في الطيارة يا حبيبي.